Bonjour, on doit commencer partie 3. Vous avez les régimes, c'est-à-dire système de change. Donc les régimes, système de change, vous avez deux régimes, ok? Donc vous avez change fixe et vous avez change flexible. Donc il y a selon système de change اللي كتفيكسي الدولة يعني الشانج يعني داك الطو دانتيغي اللي كتحددو الدولة عن طريق البنك المغربي يعني البنك سنترال. هذا هو الشانج فيكس. اوكي الشانج فليكسيبل دونك هنايا كيحددو يعني السوق المارشي فينانسيير يعني على حساب الطلب والعرض. Donc on distingue deux systèmes de change. Donc change fixe, système de change dans lequel un pays maintient la parité stable entre sa monnaie et les monnaies étrangères. Donc la banque centrale intervient sur le marché. Donc le banque المغرب la banque centrale يعني هو اللي كيتدخل في المارشي pour défendre la parité de sa monnaie. Donc هو اللي كيتدخل باش كيحدد يعني الطو change وكيحدد حتى الطو دانتيغي. يعني البنك المغرب كيتدخل في الطو دانتيغي، كيتدخل في الطو تشانج يعني الشانج مثلا ديال الديفيز. اوكي après vous avez change flexible et flottant. Donc système de change selon lequel le taux de change est déterminé par le jeu de l'offre et la demande. Donc هنايا بالنسبة بالنسبة للسيستم change flexible donc هنا كيتحدد على حساب المارشي فينانسيير، على حساب الطلب والعرض. Donc sans aucune intervention de la banque centrale. Donc بلا ما يدخل هنا البنك سنترال. Donc note bien, le Maroc opte pour le système de change fixe. Donc هنايا المغرب يعني كيمشي يعني كيتماشى مع السيستم شونج فيكس. دونك هنا الدوله اللي كتدخل يعني هنا في كنقولوا لانترفونسيون دو ليتا يعني الحضور ديال الدوله، التدخل ديال الدوله عن طريق البنك سنترال باش كتحدد الطو شونج. دونك là vous avez schéma. Donc schéma de change, vous avez change fixe et change flottant. Donc change fixe c'est-à-dire le taux de change est fixé par la banque centrale. Donc on a change fixe يعني taux de change qui يتحدد عن طريق البنك centrale، عن طريق البنك المغربي. Donc vous avez la dévaluation et vous avez la révaluation. Pour la dévaluation, c'est-à-dire décision des autorités monétaires de baisser la valeur et la monnaie nationale. Donc هنا بالنسبة للديفالواسيون يعني هنايا القرار ديال الناس يعني لي ديريكتور جينيرال فينانسيير هما اللي كيدخلوا باش كينقصوا يعني من القيمه ديال الفلوس هنايا بالنسبه للشونج فيكس. دونك هما اللي بغاو يديروا واحد ديفالواسيون دونك كيهبطوا بالقيمه ديال لا موني ديال الفلوس. دونك لا ريفالواسيون دونك هنا ملي كيبغيو يديروا يطلعوا القيمه ديال الفلوس يعني ديال الدرهم. Donc, c'est la décision des autorités monétaires d'augmenter la valeur de la monnaie nationale. يعني augmenter la valeur de la monnaie nationale أنهم كيطلعوا من القيمة ديال الدرهم. Okay? C'est ça la révaluation. Dévaluation قلنا هما كيهبطوا من القيمة ديال الفلوس يعني ديال الدرهم. Okay? Après vous avez change flottant. Donc le taux de change est déterminé par le marché, donc la loi de l'offre et la demande. Vous avez la dépréciation et vous avez l'appréciation. Donc هنا بالنسبة للطو دو شونج قلنا هنايا بالنسبة للشونج فلوتون دونك كيتحدد على حساب المارشي. اوكي دونك selon la loi de l'offre et la demande. Donc la dépréciation c'est-à-dire la baisse de la valeur d'une monnaie sur le marché des changes. دونك هنا ملي كنقولوا لا ديبريسياسيون هو القيمه ديال الفلوس كتنزل يعني الفلوس كتنزل بالنسبه للشونج فلوطون. يعني هنا نقدر مثلا على حساب لا لوا ديال لوفر ولا دوموند يعني على حساب الطلب والعرض والطلب مثلا في ديك السيمانه يعني القيمه ديال الفلوس نزلات. اوكي داز السيمانه الجايه مثلا وقعت واحد لابريسياسيون يعني الهوس دو لا فالور دون موني سور لو مارشي دو شونج يعني عاوتاني طلع القيمه ديال الفلوس في المارشي تشونج في السوق يعني كنسميوه السوق المالي. اوكي المارشي تشونج السوق المالي يعني السوق اللي كيوقع فيه تبادلات يعني اونتر
les pièces monétaires ou bien donc les pièces donc métalliques, comment dirais-je, métalliques et les billets. donc هنايا كيوقع التبادل يعني في بين مثلا بين الدول. دونك مثلا ملي كنديرو واحد الشونج بين الدوفيز والدرهم، دونك مثلا المغرب ملي كندويو على الشونج فيكس، مثلا المغرب محدد مثلا واحد اورو شحال كيسوا من الدرهم، مثلا واحد اورو كيسوا مثلا 10.75. دونك هنا المغرب اللي كيدخل باش كيفيكسي داك الطو شونج، يعني مثلا هداك هو الطو شونج مثلا اللي خاص ينزلو عليه. اوكي. عاوتاني ملي كنمشيو للشونج في لوطون، يعني هنا كيكونوا البنوك اللي مثلا دوك البنوك الصغرى، يعني بحال دوك لي سوسيتي دو شونج، يعني لي بانك دو شونج يمكن يكونوا متخصصين يعني غير في لي ترونسفير دارجون، بحال مونيغرام، كاش بليس، وفا كاش، دونك وفا سلام. دونك كيكونوا متخصصين غير في واحد لي مويان دو ترانسفير. دونك كيجيب ليهم مثلا دوفيز وكيحولوا داك الدوفيز كيحولوه للدرهم. دونك هما مثلا على حسب السوق ديال داك النهار، مثلا كيكون طالع عليهم في السيستم مثلا ها شحال كل اورو شحال كيسوا. اوكي. يقدر مثلا في داك النهار يكون هابط، دونك اللي كيجي كيصرف داك النهار كيضيع واحد شويه. دونك في بحال كي بالفاصله، ما كتحسب بالاورو، يعني كتنزل غير بالفاصله عاوتاني كتطلع بالفاصله. مثلا اليوم واحد اورو كتساوي لي 10.50، لا غد لي كتساوي لي مثلا 10.90 او 10.95، عاوتاني هبط حتى 10.18. دونك هنا على حساب يعني الشونج. دونك هنايا كنقولوا سيستم فلوطون، يعني غير ثابت. وهنا الشونج فيكس يعني سيستم اللي هو ستابل. اوكي. يعني اللي كتكون الدولة كتدخل باش كدير واحد الطو شونج اللي كيكون فيكس. Pour l'offre et la demande de devises, donc vous avez l'offre de monnaie étrangère. donc on a l'offre de monnaie étrangère يعني الفلوس اللي كتدخلني من برا البلاد، يعني من الخارج، يعني من البلدان الغربية. donc demande de monnaie étrangère، donc هنايا الطلب. اوكي. هنايا يعني ملي هنايا كنمشي نشري واحد السلعة من برا وكنخلصها بالفلوس، يعني الدوفيز اللي عندي لداخل في المغرب. دونك انا كنولي كنخرج في العملة الصعبة مثلا البلد اجنبي، يعني مثلا بغيت ندخل السبرديلات من الشينوا، دونك خاصني ناخد الفلوس ديال المغرب، يعني الفلوس واخا هما عملة اجنبية ولكن راها داخله في الخزينه المغربيه. يعني كنشد دوك الفلوس ديالي كندير لهم الشونج وكنشد دوك الفلوس باش كنخلص ديك السلعه اللي جايه يعني من برا، حيت هما ما غيقبلوش مني يتخلصوا بالدرهم. اوكي. حيت هما كيبغيو فلوس اجنبيه. اوكي. دونك on doit passer aux offres de monnaie étrangère، donc c'est-à-dire l'entrée de devises. donc شنو هما الحوايج اللي كتدخل ليا العمله الصعبه للمغرب؟ premièrement vous avez les exportateurs de biens et services، يعني اللي كيصدروا، الناس اللي عندهم شركات كيصدروا السلعه لبرا دونك كيدخلوا الدوفيز. les opérations de capitaux transfert des marocains résidant à l'étranger، يعني المغاربه اللي ساكنين برا يعني كيحولوا الاموال ديالهم من المغرب، دونك هذا l'entrée de devises. les recettes du tourisme، يعني ملي يدخلوا السياح للمغرب كيخسروا فلوس، دونك كيخسروا بالدوفيز. دون اي ايد روسي، مثلا بحال الاتحاد الاوروبي ملي كيتفقوا انهم يعطيو واحد الدعم لي، دونك كيعطيو واحد الدعم مغربي، دونك كيعطيو داك الدعم بفلوس اجنبيه. دونك حتى هذا كيساهم في ان في لونطري دو دوفيز. هنا غنشوفوا يعني السورتي، يعني السورتي دوفيز، يعني هنا ملي الفلوس يعني العمله الصعبه كتخرج من المغرب. دونك لي زامبورطاسيون دي بيان سيرفيس، يعني ملي كنشريو حنا واحد السلعه من برا كنخلصوها من هنا يعني بالدوفيز ديالنا اللي عندنا في التريزوري في الخزينه. دونك les placements effectués par des nationaux à l'étranger. دونك هنايا مثلا لي بلاسمون، يعني ملي كنصيفط فلوس مثلا لولدي كيقرا براك، دونك راه كنصيفط ليه، يعني واخا انايا كنمشي في البنكه كنخلص مثلا واحد 20,000 درهم يعني بالدرهم، ولكن هما يعني ملي كيديروا الترونسفير كيعاودوا يتحاسبوا معاهم كيشدوا فلوسهم بالدوفيز، يعني البنوك اللي كيتعاملوا معاهم. دونك لي انفستيسمون دي ماروكان على لترونجي، مثلا مغربي بغى يمشي يستثمر في فرنسا في العقار، واش هو غيمشي يدي الدرهم؟ لا، غياخد فلوس ديال
ديال دوفيز يعني ديال اللورو، كيمشي باش كيدي تما باش كيستثمر. دونك هذا تا هو السورتي دو دوفيز، كيخرج ليا الفلوس. لو غابارتي دونك هنايا le rapatriement donc de dividendes effectués par les filiales. donc هنا من المغرب مثلا مشي كيعطي مساعدات لدول أجنبية، مثلا مؤخرا من يعطى مساعدات للبنان، ولا واش هو في لبنان غيمشي غيعطيهم مثلا فلوس بالدرهم، يعني لبنان اش غدير بالدرهم؟ ما دام تستافدها تبغي لورو ولا تبغي الدولار باش انك تقدر تشري مواد غذائية وتدعم الشعب ديالها. دونك هنا المغرب تا هو كيساهم في دعم بعض البلدان الفقيرة. دونك ترانسفير دي ريفوني فيغ لترونجي. دونك هنايا ملي كنحول لشي كونط بونكير فلوس، دونك تا هو كنخرج دوفيز، يعني كندير تحويل ديال الاموال من داخل الوطن يعني لترونجي. دونك هو تا هو السورتي دو لارجون. دون ايد اكوردي. دونك لي دون يعني شي مساعدة، مثلا ملي كنعطي شي مساعدة لليمنيين ولا مثلا السودانيين ولا الفلسطينيين، دونك هاد لي دون مساعدات يعني كتكون بالدوفيز.